يا خويا، ها على واه قلنا افتحوا تحقيق في مصالح الغابات. الغابة راهي هامله خويا. الحجر هذا كله، التراب هذا كل دوك نعتك منين جبدوه. اسمح لي تشوف، نهزو حجره نسيي نطيشوها لداخل برك. شوفوا العمق قدما، شوف هاو يجي واحد لهنا، يجيو الولاد يلعبوا ولا يطلعوا للجبل، قادر يطيح واحد اللي يموت. شوف اخويا ذاك البير قدمه، شوف نطيش الحجرة. اسمع اخويا، هذه شوف الشجرة كيفاه داروا لها. هاي كانت هنايا، هي كانت هنايا هذه يطلعوا بها، وكانت اللي تهبط العباد، كانت هنايا حديده هم نحاوها. كان الآلة هذاك اللي يركبوا فيه ال monte-charge هذاك هم نحاوه، تبلي الولاد كش ما فاتوا يبيعوا الحديد ولا نحاوها الفترة اللي فاتت كانت. شوف اخويا البير هذا قدوة، معليش اخويا تحفرت اخويا، اردم اخويا، لقيت ما لقيتش اردم. وهذه هي الا قلنا اخويا فتحوا لنا تحقيق. هي كي هنايا في الجبل اللي ورا تقدر تطلع له على السنافر وتولي à droite. طيشتو حجره، نزيدو نعاودو نطيشو حجره كبيرة. شوف معايا خويا العزيز، نسيو نطيشو حجره كبيرة. هي كي باه تزرب طابت زعما. شوف اخويا، اسمع اخويا العزيز. Normal. هذه على بالك بلي قادر يجيو الولاد يكومبي ولا يجيو يطلعوا للجبل اللي يطيح واحد يموت، قادر واحد يجيب واحد اللي يقتلو ويطيشو لهنا. ودوك نزيدو نعطيو لكم قش les camarades، لقيت قش les camarades مخبي لهنا ب les cagoules وكلش، وكاين فيها même مقاولين الله اعلم، واحد ما شافش بعينو. نسمعوا هضره الله اعلم، واحد ما يقذفش يا خويا، يقول لك يديروا même الشرك بالله، يذبحوا لغير الله. وهذه هي المهم خويا، ماذا بينا مصالح الغابات يعودوا يريكريتيو les gens، يعسوا الغابة، يستحفظوا عليها.